التجربة ديالها بارك عليك. اجي ولا شرب غتجي فينا. هضري مع الناس. خونا انا كنشبع عاد نهضر. كان صغيرة في عرس هادي ياك؟ عرسك في عرس هادي كنت صغير كناكل الطعام. عرسي انا. صغير مازال. على انا شارفه. ايوا راكي شارفه يا خالتي. والله يا ودي حسن انا كنشبع عرسي جدي مازال. كياكل طعام مع البصل انا. لا هاد التصويره تجبدها. انا كنت كناكل ودنيا بحال تقول شي باف تسدو كتسمع ديك كنهضر الحوت غير ضربه غير ضربه تتحل. هذاك الجوع يسدو. سلام. اول حاجة كيديروا فاش كيجيو كيسلموا مساكن. نهاريات نهار مسكينه الزهور قالت لك تولي بغيت شي عرايش ديال الشيبان نديه نزرعو باش غتسرحها عندها تما في السطح. قلت لها لا ما نعطيك شي شيبة غير تنضحك معاها. ودابا انا غادي عندها المتتبعين وتفكرت الشيبة وانا حيدتها لها المشاهدين ونديها لها تزرعها عندها في ديك الحبوقه بهاد الشيبة تستاهل الشيبة. دابا غنديها لها هنايا نمشي نجيب. تولي راه غاديين في المركوب ما كاينينش الطاكسيات. ها انت حطيتي عايشه كلها يا وليد الله هاد الود ما طيطير. قال لك الشيبة انت عندي وهلا مدقدقه. انت تماره يا صاحبتي كي دايرة غا ولدك. خاص بالك غادي يديوه الكلاب. تقول لك انت يا حيل ثقيل. ايوا انتم المتتبعين السلام عليكم المتتبعين ديالنا العزاز، كي درتو كي دايرين مع الصحيحة كي درتو مع الوقت نتوما مزيان، نتمنوا تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة. المتتبعين العزاز كاملين اللي متبع قناة محفوظة تي في، الله يحفظنا يحفظكم يا ربي. وكما شفتوا معنا المشاهدين دابا حنا غاديين عند اختي زهور كما هرف علينا المتتبعين جات حافظه من الكناس قالت لك يلاه نمشيو لطاوش عند زهور لا ما تعاودش. ماما كيفاش بلاتي معاياش؟ لا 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 دابا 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 حنا عندنا شغل، حنا دابا حنا في الباب حطنا واجد طلع نتوما طلع العاد نصوع شكري. معنا المتتبعين حنا غاديين دايين عشيتنا معنا المتتبعين داي الجيلات ديال المشاهدين واخا راه يكون عندها الخير وانما ما نتكرفسوش عليها المتتبعين. جوج فرارجه مدياهم عندنا في الثلاجة ان شاء الله نصبوهم للعشيه المتتبعين. ديري الشيبة تما لا تنسايها. اتكبتي اختي توريه. البرد اختي دارت الطربوش. الو على حسب عيني المتتبعين تيقيسها لي البرد حل عليا العين وانا دايرة الطربوش المشاهدين. واخا سي مصطفى يوم هاربين بك. لا لا غادي نتوصلوا للفات ان شاء الله عند الاخت ديالنا نشوفوها ان شاء الله. السلام عليكم متتبعين قناة محفوظة تي في، كنتمنى لكم الصحة جيدة ان شاء الله كما كتشاهدوا معنا. حنا غادي مسافرين لتاوشطات. يلا راه غنمشيو بالمركوب، غنمشيو بالمركوب ان شاء الله. ادعيو معنا نوصلوا على خير ان شاء الله، وان شاء الله غنوصلوا على خير وشكرا لكم بزاف. هاد الوليدات غاديين معانا المتتبعين. دابا الدار اللي لاحتمونا راه تما راه حنا وقفنا دابا، راه هذاك هو الجديد. اشوف هاد المتتبعات تحية ليها من هنا حتى المكناس. ديك البلاصة ال séjour ياك الدار الله يكمل عليك بالخير انت ووليداتك. قالك الدار عجباتها عجبها داك ال séjour. ديك البلاصة في دخلات الباب خاصك دير ال cheminée حيت غيجيك هو عليك ال cheminée قالك مع البرد قالك العواد عندكم قالك غادي يجيكم قالك منو ديكور منظر وغيجي قالك واعر ان شاء الله. نديرو كاين ماشي دابا ان شاء الله من بعد نديرو داكشي اللي كاين. دير ال cheminée والخشب من هنا شتي ديكور الخشب وداكشي قالك لا كيجي زوين تما. اخويا المتتبعين راه بارك الله قال لك راه زكريا مرزاق الحاجة. انا وصلتها، انا وصلت لك، انا وصلت اليوم سوريا يا تسلم عليك الحاجة. الحاجة دراسة سمعوا لي خطك وشكرا لك. شكرا الحاجة خليك صحيحتك وخليك شكرا الحاجة، شكرا لك بزاف بزاف وشكرا للمتتبعين بزاف بزاف. دابا حنا وقفنا على الاراء ديالكم واللي عنده شي حاجة يقولها لنا. دابا راه حنا وصلنا هذاك الفيديو هو اخر، دابا حنا واقفين على داك الشيء. يعني مصطفى شارك معكم الجديد. الجديد داك الفيديو التالي راه الجديد هذاك راه بنهار وتلاح. يعني تصور في نهار وتلاح ان شاء الله. وبقينا قد شغل باقي القوس ما شاركناكش مع كل حاجة مازال ديال الفيديو ان شاء الله. القباص منين يكون فغنصوروا ان شاء الله القبص والفيلو ويقول لكم المهم عنده شي اسئلة ولا شي حاجة يقولها لنا. ما حد القباص مازال. هذا هو اللي كاين. شوية بوليس. بديعه غتمشي معنا، بديعه غتمشي معنا. ايوا الليل حنا غنشوف المركوب، انا نصاوب. ما غنمشيوش كاملين في طاكسي وحده. سربي دغيا، يلا سربي زيد سربي. نزيدو حنا نمشيو قدام يلا. لا اختي بقاو من برا وقفوا قدام دارنا، مع الطريق حتى ياك. قدام دارنا احسن. السلام عليكم مشاهدين ديالنا. اول مرة خالتي مصطفى غادي يبات معنا نزور. أول لا مرة. لا مشى في العراس ومشى. لا زعما فاتي القناة والتصوير والاجواء. ان شاء الله غادي نمشيو عند حسن نسيبنا ان شاء الله، نقولوا نقطيوه في واحد العشاء. لا دي العشاء. ياه ما خصكيش دير العشاء، خصنا نقولوا له. لا واخا حتى هو غيدير اللي عليه وحنا نديرو اللي حتى هو نسيب زعما شنو بنعمل كلمة. درويش بحالنا، راه خونا حتى هو الصراحة، راه خونا. الحمد لله حنا دراوش وربي لقانا مع الانسان اللي ما الدراوش. كترتاحيلوش راه ما غتهزيش قشك وتمشي عنده كلشي. بولادك بكلشي. يعني راه باين، راه الحمد لله دار وحده النساب عندنا، الله يعمرها دار الصراحة. الله كنا بحال الخوت الحمد لله. هذا هو اللي كاين. ايوا خالتي حفيظة، تحية لكم ولوليداتكم ولعائلاتكم، وكيف ما العادة الله يحفظنا يحفظكم ان شاء الله. الخلق زربت على المقدمة كيف مزيانه خالتي تبارك الله عليك. دابا عجباتهم الدار. والتحيه للمغاربة داخل الوطن وخارج الوطن الجميع، تحية لكم وتنشكركم على الكومونترات الزوينة ديالكم. والله الا داك شحال نقول لكم الكومونترات ديالكم تسخنوا داك كتافنا قسما بالله، تزيدوا تفرحونا والله القسم. وراسنا الصغير اللي قلتوا لنا هي ديك اللي ماشي اللي كتمشي هذيك راه ماشي هي هذيك. وعدد من الناس يدعوا معنا مساكن اتصلوا بينا وداكشي الله يكثر خيرهم، شكرا لهم. والسيدة اللي جات المكناس عندك من العائلة مول الحوايج راه وصل لنا السلام ديالك الله يخطيك، شكرا لك بزاف. ايوا والمتابعة ديالكم والقناة ديالكم راه نتوما هما القناة، الا ما كنتو نتوما ما كاين والو. اختي توريه شحال هازه ديال القش. دابا حنا ما لقينا حتى طاكسي. تبقاي هنا ما كاينه راحة الا غادي نديرو نبقى عند زهور تما غنسكت. خالتي حتى طاكسي اللي اما كتوريه دابا تيتقاتلوا لنا لا، لا، دابا الدراري في البلاد الليلة غنديروا الحنقه نزورهم مع تبارك الله مع بنتها وبنت بنتها وجوج ديالنا حنا جوج. المتتبعين امير ومريم تيقراو فروض، امير ومريم تيقراو فروض واحد، ودابا راه امير غادي ومريم باغية امير، وزهور تما عندها وليدات بناتها، وراه الفرحة ما نقولكش. بقات تبكي عليا قلت لها نديك بنتي معايا غادي ندير. ما عندك ما دير. يلا دابا حنا راه غاديين في المركوب. مزراقه راه تهز امل طلو ولا زيد طلو. زينب ها جبت تليفوني سير تحت. انت ما غاداش زينب مسخرة وما عجبهاش الحال باغا تمشي ياكي، وانت اختك جنة تعاود تبقى. اييه غتقرا غير غدا، غدا اللي غتقرا. خالتي حفيظة ندي معاك هاد الوليدات. يلا شد فختك امير، شد فختك امير، شد فختك. يلا زيدوا. اجي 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 اجي. ما غنديوش انا. تلاقينا في ال centre اخوتي. صافي الله يسخر سيدي الله يعاون. الله يعاون السي حسني. اب وبنته غاديين. ضروري غاديين ان شاء الله مسافرين ان شاء الله. غادي بنتي تتسوق على لا بنتي الغزالة. الحب جميع ابناء المسلمين والعالم. شنو بغيتي يا مريم بابا كيشري لك من السوق؟ ها؟ قولي يا مريم شنو يشري لك باباك من السوق؟ عندنا الغدا مع مصطفى ان شاء الله، غدا ان شاء الله ياك. الغدا عندنا غدا، انا فكرنا صعب نهار غدا ان شاء الله غدا عندك. كون ما دارش زكريا اليوم التلقيح كون مشات معنا فاطمة الزهراء. زكريا التلقيح داروا جوج شوكات. لا غير داروا. زيدوا كانوا كيدوزو من هكا زيدوا. هنا الحاجة القنطرة كيفاش دوز. علاش كنت خاسرة؟ وهاد القنطرة راه ما كتهزش الثقل. الرموك جا، الرموك جا. الله تنشم ريحه الحوت. والله الا اليوم السوق لا. كيجيبوا الحوت اما غطيحنا ماما. سير حدا ماماك. الحوت واقيلا ما كنتش انا في الدار صافي راه جا معايا. جا البارح اليوم. واش غنديرو به حنا بحكي لينا اش غنديرو بالحوت؟ حتى كل جا ما نديروش. ديما يكون في الثلاجة. عندنا بركة طلعنا في الراس بالحق قليله شوينا طلعنا هنا وقدرنا. واحد الهضرة الحوت واخا يكون في الثلاجة. توري خص الناس كاع ما كتقول نعمه الله طلعت في الراس. ماشي الحوت، عرفتي الحوت تاكلو تعاود توريه ما تاكليش خليه في الثلاجة نهار. وعلى ما نهار السوق نشريوه جديد. عرفتي شحال من واحد داير paquetage. ال bagage توريا الشيبة. هي حوايجي، حوايج امين شبيبة. ازيد حفظ الله. صدي حافظها. الدجاج. لا ملي قلتي لي ديك الشيبة ديالي انايا فيها النسبة بحال ديال التيد. ايه خصني نقول لها انا شي عراش نزرع. ابدا. والله العظيم. لا انت راك زرع بيناتها الورد وزرع بيناتها الشجر. حيد الشجر مع هذا تتلاقاو العروق في الارض تعطيو واحد النكهة بحال تقول تلقى. المهم ما تهش الشيبة ديالها. شوفي هاد الطوموبيله اللي جاية كتمشي مكسيريه دوزو هكا. انت راه حنا في فيديو انا بديت كنقرا التعاليق. مصطفى كيتفرج في راسو. انا تفرج باقي ما تفرجناش كاملين كنا حيت عاد لحتو. خالتي بديعه غدا معنا ان شاء الله. ان شاء الله. oui والله يوصلنا على خير. يوصلنا على خير. امين يا رب العالمين. يوصلكم حتى نتوما على خير المتتبعين. هو فين غادي؟ فين ما الصبر ديال فين ما غادي ندينهم معانا، فين ما حطوا يدهم، فين ما الله عطاهم النجاح في كل شيء، في عملهم، مشيانهم، في العمل ديالهم. الله يسهل علينا وعليهم. امين يا رب امين. شنو درتي الصداع؟ توريا هي والشيبه كنت درتيها في ال coffre صاحبتي. دريها كاع كلشي مزيان. ريحه الشيبة زوينة. غادي تكتبوا تاني. شميشي خالتي بديعه. ايوا ديتي الشيبة خصك تدي السكر، ما ديتيش السكر. حنا غنشربوا ياتي باش كتزرعها. سير تزرعها غادي تالا باش نشربوا ياتي. كنت ديتي حتى السكر يكون ما عندها ولا طاحش عليا. السكر كاين والله الا انت تاع السكر. ونسيت كنت ايوا خصنا ندير واتي هادي خصنا ندير طحين ندير الزيت. ايوا ما كاينش خلاص. لا السكر ديما هو ما كاينش خلاص. ايوا راه كدير لها الشيبة تزرعها تشربها عامان كلها هي تشرب الشيبة ان شاء الله يا رب. الحمد لله. كل مليانة ما ندي بنتي بغات عمتها ونديها خصك تجيبها. مرحبا بكم اسيدي. قلت لها شحال عطوني مصطفى جاي شحال عطوني. مرحبا بنا عند السي حسن. مرحبا مرحبا يا لاله. مرحبا مرحبا بكم. ديالكم انت زرعتيها. لاباس عليك خالتي. شوفي هانتي فيك ديالكم انت اللي زرعتيها. هانتي هاكي جاتك خالتي جابت لك الشيبة. كل عرش ديريه في والله يقوي زريعتك. امين. كل عرش ديريه في 4 العروش ولا 5. والاخرى اللي جاتك باش ديرياتي راه محيده لها العروش. صافي بلي خطيك. حديك النوبة قلت لي الشيبة وقلت لك لا غنضحك معاك وما ديتيش. انا دابا جيت خالتي تبارك الله كي دخلنا نديرهم كسكروت قال فيهم مصطفى فيه الجوع. قال اختي عندك الحوت بدي الحوت الحوت الحوت. خالتي اييه شوفي هنايا خالتي بقى لي الشطون عاد كليتي تغدينا به تبارك الله وهذا بقى. اييه دابا خالتي زهور قال لك بغاتني نغطي لها الوجه ديال هذا الفقاس. هذا فقاس ولا شنو بعدا؟ خالتي زهور ايوا انا ما عرفتش سميتها هذيك اللي كتجي طبقه كحلة وطبقه بيضاء. هذاك الشكل انا كندير نص كحل ونص بيض وكندير جوج قطبان كحلين هنا وجوج بيضاين هنا جوج كحلين وجوج بيضاين. كتلوي تنقلوي بحال كنعصر. ساعة راني لويتهم عوجين بين عوارهم تطابق. دابا بغيتي تغ فاش كانوا مجبدين خضرين كانوا بغيتي تدرقي لهم الوجه ديالهم. ايوا دابا ندرق لخالتي الوجه ديالهم ونتلاقاو. توريا بدات كتقلي. واش ماشي كنتو موجدين العشاء ولا كاين هادشي تغداو به هما؟ كل نهار كنتغداو بالحوت كيبقى لنا تنوي ولا كديروا بزاف او كيبقى حتى ديال الصباح كديروا بزاف. السوق ها ولا يباع وراجلها راه السوق كناكلو 3 مرات في السيمانة حنا. والله وتوريا راك الحوت طلع لها في الراس جات لقاتو. سبحان الله ماشي هذا توريا قلتي الحوت طلع لك في الراس سبحان الله جات لقاتو. الا ما لا حطيت دابا حنايا حنا جاب واحد الزلزع ديال الشطون والسردين. ايوا يومين حنا نشويو ونقليه ايوا عيينا صافي تا كرهت الحوت كاع. ربي غيتقاد مع داك الكانون وغير نقليو ما نعياش. شويناه وتا دابا شوية ديال الكبير ديال الشويان. انا كنت فين قلت جبتو ولا عندو جابوه وجابوا هاد الشطون هذا قليت الحافظة غير بالخل والحامض وصافي. دابا هذا سميتو ولا ما عجبهاش خصها قالت لك مارجو ولا ميرنا ولا ما سميتو لا مارجو ولا البوقه كتنفخ. ما عرفتش كيف الوزن ديالو انا راه مسكين مطوق. طلعت عليه قالت عطيني ديك الحوته الكبيرة. حفيظة حفيظة باقا توريه بجلابتها. العمر خرجها مسكينه. بين ديالنا العساس ديك الكاطو ديال خالتي اللي صاوبات بحال الفقاص، درت لها الشوكولا قطعتها على طريفات جات زويونه. حنا كلينا طريفات د الجناب. المهم هي هادي جات عرفتي منى باش ما جايش بارد طايب دغيا بعيد. خاطي خوي شوية على داك البلاطو اللي فيه الشكلاط. عرفتي بعيد ما كهرب داك الطبسيل. هذا المشاهدين نقدموا لهم الحلاوة. السلام عليكم متتبعين، هذا نهار جديد وفيديو جديد مع اختي بديعه ولاله توريه والسي حسن ومرتو زهور لاله حفيظة. نحن في ضيافات حسن، الله يكبر به يكبر بنا، الله يحفظه الله يرزقه من حيث لا يحتسب، رزقا حلالا طيبا يا رب العالمين. الله الله امين يا رب العالمين. تبارك الله على مصطفى خويا. عرفتي من شحال تعقلوا يا المتتبعين، من الاسبوع ديال لوستي اللي كنتو جيتو، كان يلاه جا من فرنسا وجا، ودابا سيدي مرحبا بك اخويا والف مرحبا. اختنا والله الا اختنا سليمان. ايوا انا راني مشقلبه. ترحب بكم الجنة. مرحبا بكم، مرحبا بلاله بديعه ولاله توريه ولاله حفيظة، وبلا بكم ما كاين والو. دارنا هادي. انا راه قلت لهم غادي نمشي عند اختي زهور وحسن راه خونا الله يعمرها دار. واش قلت واش الانسان اللي تمشي عنده بقشك وولادك وبزاف راه ديالنا. الله قبلنا كاك راه حسن في الباب، راه كاك حنا خصنا شي جويجه اللي يدير فينا. علاش اخويا بالعكس تعرضنا بالحليب والتمر. بالعكس جينا عمرنا عليهم، حتى نتوما كنتو قنطانين. والله يعمرها. انا كنتلصقها ما غيجيوها، كيتسنانا هو كيتسنانا. الله يعمرها دار صراحة، الله يكبر به الله يوصلوا بنياته ان شاء الله. دعوا المتتبعين مع وليداته مع بنياته مع فاطمة الزهراء ان شاء الله يوصلوا فين بغاو ان شاء الله. انا وياكم عقبال شي عائلة ديال يا ربي تكون فيها حكيمة اختي ورشيد وعبد الحفيظ ومريم وليداته وحسني وخوتي، لا ننسى شي واحد. المهم اللي كان مجموع ان شاء الله يا ربي. خلي يجي محسن قرب يجرى جا ان شاء الله يا خويا، وندير لك الحوت وحده فوحده ان شاء الله. السي حسن كيخوينا اتاي. ويا متتبعين ديالنا العزاز، فاطمة الزهراء ما جاتش معنا، زكريا اليوم ديك الشوكة راه كيصرصر. جوج الشوكات اللي دق مسكين، راه تيصرصر جوج شوكات دقوهم له هنايا في الخاطو مسكين. ايوا ضروري، ايوا على حساب الحماية تلقيه ضروري. الحمد لله. ايوا اختي توريه وخالتي بديعه وخالتي حفيظة، الماكلة ما كيهضروش اخوتي. مرحبا بكم اخوتي، وقبلوا على الكاسكروت ديالنا الحلوة والحوت. اييه المتتبعين، يلا حنا مازال كاينه شي حاجة ولا كاين حاجة. المتتبعين قلنا لكم في الطريق شميت ريحه الحوت سبحان الله العظيم، جيت لقيته هنايا. هضرنا عليه في الطريق، والله العظيم الا هضرنا عليه في الطريق، جينا لقيناه في الدار. الله يرحم الوالدين. واخا هذا راه الدراري كلهم بالهم مع هاد الحلوة. ها اي صافي، واحد نفرقوا عليهم واحد وما غيرسخ داكشي. جيب لنا الخبزة هداية هدايا فردوس. نتمناو من المتتبعين يقبلونا على الفيديو، يقبلوا علينا ويبارطاجيو هاد الفيديوهات ديال الاخت حفيظة ان شاء الله. طلع ان شاء الله لل tendance ان شاء الله، راه مده ما طلعات، وعاونوا بال partage وشوية ديال الكومونتيرات الايجابيين المتتبعين. وهذا ما كان. مرحبا بكم معنا ومرحبا بكم يا المتتبعين في داري، ولا قبلتوا عليا مرحبا بكم والف مرحبا. قابلين على التراب قولي لي خطاكم، وشكرا على التعاليق الزوينة ديالكم، وتحياتي للجميع. خالتي فرحانة متتبعين قناة محفوظة تي في. خالتي فرحانة انا راني قلت لك بلاتي نصوروا، بلاتي عارفيني غموجي كترتاب كيقول لي سمعتهم جايين يلا نقبضوا الفرج ونذبحوه، يلا تيقول لي شوية عليك كيجيبوني كنسبق ونولي ياك قضية فيها الذبيحة الفروج. تيقول لي زهر سمعوا، نقول لا لا غير شوية شوية بلاتي عليك شوية بعدا وعاد تحركي. تنقول لهم هل لا مشى الحال صافي صافي. قول كلشي غيتصايب، كلشي غيتصايب الزربه هادشي بالفرحه السي حسن. هادي جيب هادي دير هادي. حنا ما قلنا لا مصطفى جاي لا بديعه جاية، جايين غير حنا. لا ما كناش عوالين. والله الا بناتي جوج مرات تنبغي نضربهم تيقولوا لي ومع من شكون جاي معاهم، تنقول لها ويلي. واش ما مأدبينش؟ الا قلت لهم شكون جاي معاكم راه بحال ما بغيتهمش يجيو. لا كون قلتي لهم ماما شكون جاي، بحال والله اعلم كيسولوا هبه واش جاية زينب، فردوس باغا تعرف شكون جاي على حساب الدراري وعلى الصغار. تنقول لهم دابا كلها كيسول الاصدقاء ديالهم. انا عمري ما غنقول لهم شكون جاي، جايين مرحبا بهم كاملين. الا بديت نعزل شكون جاي راني دخلت لهم الشك شكون جاي. احنا يا سيدي حنا جايين كي قلتي شكون جاي شكون جاي، رانا جايين. مشغولة توريا قسمي لنا الخبز هو ناكلو باش غنوضوا للعمل. هاك يا اختي الخبيز راه سخون عاد خبزت. والصراحة الله هذا هو عشاؤنا وكسكروط الليل هذا. شحال دابا الساعة؟ راه السي حسني كان باغي، قلت له السي حسني مصطفى كان باغي غير الحوت، جا لقى الحوت. السمك بالله حبيب هو الحبيب. هاك شوف فردوش كاينه شي حامضه تما؟ بسم الله كاين الحامض، كاين بغيت هذاك الحارة طلع عليا. هي المتتبعين اللي ليها عندها حارة حرام. عم ديتي يدي وخلاص بانت لي محمرة ما قلت لك عيني. الله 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 الوليدات. حسن بنتي صوبات الشد قالت لي انا نتصور. اجي نشوفها هبه يا زيدي. قلت لها بارك علينا باش نتعشاو. قالت لي لا، قالت لي باغية تحشي. قلت لها شنو؟ قالت خليتها غدا ونتعشاو. قلت لها مازال باقا تقرقي، مازال غادي اليوم وغدا. مصطفى حاضي بنتو. لا ضروري بنتي لاله، الله يجعل ربي يحفظها لي ويحفظكم. والله الا كسكروط كان واعر، كسكروط كان المتتبعين متنوع، ناضي عرقناها ولا عرقناها حوت كسكروط، ومازال ان شاء الله غيديروا لنا عشاء تا هما راه بنحبسهم. هانتوما هما غادي محمر وفين كاين مبخر وفين كاين مجمر وفين لا لا ما شرطناش عليها المحمر. وانا كنشرط اش المحمر ولا مجمر، راه والله مننا ماني غير محمر. هما جايين دايرينو بلان وحده مكور، ولا بغيتي اخويا ردوه مجمر صافي بابا. لا اختي لا غير تنضحكوا بالله. حنا شوفي انا بعدا واخا اللي درتوه راه ما غنزيدش ناكل والله العظيم. انا عندي الماكلة وحده غير ناكل تنحبس. المجمر شنو ما جمرنا فيه راسي دايخ دابا. المجمر راسي بحال مشي هنا مصبر. لا شوف المتتبعين الله يخلف عليهم تبارك الله عليهم تهلاو فينا. ومن بعد كلينا. انا اصلا ما كنتعشاش، كندير كسكروط. ها هما دابا داروا لنا عشا. هو راه طلعت لك التزنيقه توريه الجلابه. حسيت راسي تزين. انا كي لا ماشي شوفي بحال يقول لي واكله العشوب. لا ماشي واكله العشوب، انتيا كليتي الحوت وخلطتي. لا قبل ما ناكل الحوت مع الحلوة مع الحوت واكل العشوب. لا مازال ما كاين حتى حاجة. وراه انا كانت فيها التزنيقه كي جيت حيد الجاكيطه ديالي ارتاحيت. باقا بجلابتك، انت باقا بجلابتك الصاحبة. طبوش انت بارك عليك. اجي بغا نشرب غنجي هضري مع الناس. المتتبعين انا كنشبع عاد نهضر. انا والله العظيم قال لك المتتبعين هنايا كنهضروا. انا في رمضان كان با كنت نطيب السحور مازال ما تزوجش، تيقول لي بنتي خصك تاكلي حدا الفراح حاشاكم، كنا كناخذوا الفراح ديال الطاجين حدا الطاجين. تيقول لي انت بداي الماكلة حدا الطاجين عاد اجي حطي لنا ما كنت ثقيلة. هو تبارك الله بقى سربي سربي. عمري لا تصرفت لا شوية عمري هاكا بارك خلي باش تشوف. دابا دخلنا عليكم بالله وكانوا هاد الناس مناويين، كون كانوا هاد الناس مناويينش يديروا لنا العشاء. كيفاش مناويينش؟ كون كانوا مناويين لا ما ينويوش، خصهم يديروا لنا راه تبارك الله العشاء هذا الخير والبركة. فين غيديروا لنا واش الناس غيديروا؟ الخير موجود، خير موجود. ولات العشاء نطيب العشاء. هي اللي ما خصهاش بات بلا عشاء. راه دفعات ال dossier قالت لك راني تزنقت. والله حسيت براسي سخنة دارت بيا الدنيا بحال يقولوا واكله العشوب. لا والله المتتبعين زعما الصراحة الله اختي حيدي الجلابه والله العظيم ما ديروش حاجة كاع صافي. هذا هو الفين تبارك الله المتتبعين. حنا كلينا الطاجين كملناه، عندك غير نطيبو ديال الفواجو هذا ديال السردين تا هو كملناه، الشوكولا انتم المتتبعين كملناها. يا الزيتون قدام مصطفى كلها غير من هذا تبارك الله المتتبعين شبعنا والله العظيم. الله يخلف ويجعل البركة. عندك غير نطيبو تزيد ديك الزنفره ديالك الكرسي هذاك الشيء ندمرك والله. انا نقول لك انا نعلمك. هات يا منى نعلمي والدك. هذاك الشيء على حسب لا الحلوة سني ما تاكلش ما تاكلش. السي حسن ماليه فيكم خالتي حليوات ضروري قيقصات. الحلوة اللي قلت لك هي فاش كتجي كبيرة كتجي ديك زوين. انت حدايا لا صغيرة هي احسن. انت على بنتي ما تخرجيش من برا. مصطفى عطيتي دقه على الطبسيل ديال هاد الحلوة. صافي زعما تتبعين غير جوج راه كلشي كاع ما تاكلوش. لا وراه كلا الحلاوة. مريم فاتوريا ما كلاتهاش. ابعد الشهادة كتعطيوها غير ضربه. الشهادة هذيك كانت 5 حبات. قالت له زور شنو يقول؟ قول شنو قال. السوق عيان وتكا قال لبناتهم بناتي اللي عيط قولوا له ما كاينش خلوه ينعس. ويلاه جاي واحد ولد عمو قالت له قال لك بابا مازال ما هضرش هو قال حسن قالت له قال لك بابا ما كاينش. قال له شكون اللي قال لك بنتي كاين وراه داخل عرفتي كنموت والضغط دخل كاع مجبد. قالت له قال لك بابا باش خلص قالت له راه قال لك ما كاينش. كنت في التليفون لحقاش هو قال لها سي نرتاح الا عيط لي شي حرف قولي له ما كاينش. خالتي قال لك راه حنا اللي كنعلموا ولادنا يكذبوا في اخبارك. ما باغيش ينوض. ولا هو خدمته كيجي من السوق عيان خاصها باش بدات هو كيقول لك اجي جبد لي شي حاجة ضروري خصني جبد لي اولا جيب لي اولا ديباني. وتيقول لك ديك الوقت اللي كيجي واخا يبغي يقولوا له بيع لنا ما يقدرش يجبد السلعة. توريا شتك ترفعتي والمتتبعين ديالنا العزاز ترفعتي. راسي حسيت بيه ثقال. حنا بغيت دابا حنا كلينا وشربنا الله يخلف ويبارك ويجيب خير حتى يدارك. هذا هو العشاء في الحقيقة. هذا الزيتون احسن ما كاين مصاوب على اليد، الزويته بلديه متايه مطحونه على اليد، ايوا البوطات مصاوبه من اللازور على اليد، الحوتات مشرملين على اليد. انا كلشي على اليد، كلشي تبارك الله زوين كلشي بنين. عطيوها الماء. لا كلشي بنين الحمد لله. انا غير كنهضر كتجيني هاد الكحه ما قدامك. خالتي بديعه شدي عليها مسكينه الهضرة. ايوا اش غادي نقول لكم، خليها ما تديش. لا يخطى علينا حسن وزهور كنبقاو نجيو نهزو الراس نمشيو عندهم، لا يخطاو علينا وكيفرحوا بينا الله يكثر خيرهم ويخلف عليهم والله العظيم. اما زهورتي كتبكي غير مع الغربي، ما غير دخل عليها. انا قلت للمتتبعين فرحه كتبكيها. قلت للمتتبعين كنشكر حسن بزاف بزاف، كنشكر عمره ما حضر منا العين ولا حسينا بالنقص ولا، كنشكروه بزاف بزاف ماشي غير في وجهه والله العظيم، ديما ضاحك ديما مبسم. اختي عاوتاني كذلك كنشكرهم بزاف بزاف. كيجي عندي حد غير نساب. لا يفتك علينا، لا يفتك علينا. الحمد لله راهم خوتك. ماشي نساب راه خوت. الحمد لله. شحال هذا راه لا يفتك علينا حسن. ماشي غير في وجهك. راه في عرس هاديك. عرسك بحال هاديك الصغيور كناكل الطعام. عرسي انا. صغيور. على انا شارفه. ايوا راكي شارفه يا خالتي. والله يا ودي حسن انا كنمشي مع عرسي جدي مازال كياكل طعام مع البصله عرسي انا. لا التصويره تجبدها كاينه. بديعه هو راه جد وانت باقا ياك. انا ما الحمد لله انا باقا ما وليت جده، هو راه شرف عليا ولا حنيني. انا ضبلتها. ضبلتيها. تنشكر المتتبعين وراه نقرا مع سليمة اختي حتى هو راه صغير فعلا، هي صغيرة فينا. هي راه اختو كانت الوزيرة العرابه ديالها. ياك كانت وزيره. وانا تنقول لكم المتتبعين تنقولها ونعاودها، خوتي كلهم عزاز عليا ولكن يزور اكثر منهم، تنقولها لكم ونعاودها قدامهم، يجيني اكثر منهم. هي غتنوض هي غتنوض. بغينا شبكة. وهاد خصك غادي نعيطوا دابا. شكون هي هادي؟ رشيدة. هذيك تتقول لك هي عز منهم. هادي راه مسكينه علماني الصباح بكري غنتلاقاو. الو تتسمع ودنيا انا كنت كناكل ودنيا بحال تقول لي شي باغ تسدو، كتسمع ديك كنهضر على الحوت غير ضربه غير ضربه تتحلو. هذاك الجوع يسدو. والله الا قلت والله الا ناقص غير ما دخلتيش صحيح في الماكلة، كون دخلتي صحيح انت عاوتاني ما مغديش. انت درت التبويقه وزدتي بحال هذاك الفلوس اللي سخف واخا ديك التبويقه انت ما مغديش داكشي علاش. شكون انت؟ لا التبويقه هذيك التبويقه ديال ال tension، ملي يجيك ال tension كولي متبقاش حابسه كولي ما تحبسيش. انا بغا يدي مول الامانة امانته غير يديها كاع تاكلي كون شبعان. هي ضربه الحوت مع قلبها والحوت سخون، ولكن خصها الماكلة. كولي كولي والله. دابا درنا شي عشاء اخر ولا بارك علينا؟ كاين شي عشاء اخر. هذا ما عرفتي ما تزيدش. هذه راه ما تتشبعش، هذه راه دايرة بحال داك العود الدقيق شحال من الدقيق، هذه راه تاكل تبقى direct. هذا ولادي راه بحال امك اصاحبي. هذه راه امك مرة والله. اختي عزيز عليا. غير تنضحكوا حنا، راه تنضحكوا المتتبعين، غير تنضحكوا. انا هو الصغير فيهم. شوف راه غير اللي شديت فيها راه ربي يصبرها. دابا هذاك هو امير ديالنا، امير الصغير العائلة هو هذاك. اييه نضحكوا معاهم وصافي. ايوا قبلونا متتبعين على هذا الفيديو.